هذا الموديل هواية تسالوني عليه عيني، واريد اللي البنات اللي يصوروه يا اما هم ينشروه يا اما يدزوا لي اياه. هذا ابو اللاستيك، احنا جانا صيف عيني والجو حار، شلون تحزين على الرقم؟ الجو حار، وارجو تنتبهون على الموديل. عوفوا التعليقات الله يخليكم، انتبهوا على الموديل، الجو حار وهذا الموديل احنا كلش محتاجين، ضروري ضروري. منو راح يصور؟ البنات راح يصوروا، اللي يصور خلي تدز لي اياه. ايش قد تسالوني عليه؟ هواية تسالوني عليه هواية. يلا اول ما نبدي قطعه مثلا ونص عيني، حاشية فوق حاشية جوا ونشتغل. سد التعليقات صدق امي. يلا حبايب بس دقيقة. صورونا يا عيني. يلا سديتن. يلا نبدي. نبدي بسرعة. حاشية فوق حاشية جوا. الزبونه اذا سمينه واذا ضعيفة، هواية تسالوني، انت تحددين امي، انت تحددين. هذا ابو اللاستيك يا اما ترضي عريض هاف يا اما ترضيه مخصر. اكو تجيني زبونه تقول لي اريد ابو اللاستيك صدر وظهر بس اريده مخصر. انت بهاي الحالة شو تسوين؟ الكسرات فقط هنا تصير، ما تحطيها هنا. واكو لا تقول لي اريد عريض كله بي يعني هاف، القطعة كبيرة. زين عيني، هسه احنا هذا ايش راح نشتغله؟ راح نشتغله قياس 48. انتبهوا علي، حاشية فوق حاشية جوا. بسم الله الرحمن الرحيم. شبر، شبرين، 3، 4، لأن القطعة المترين ونص ما تتحمل. إذا ما طلعتي لها ردن تصير الردن صغيرة. هاي تليفون من؟ اي هاي بس مشتغلة صار لي هاي طلعت البدن وهاي الردان. شفتيها القطعة كبيرة؟ لا ضيفيها شوية. هسه هاي القطعة كبيرة، اكو مرات تجي 3 الا ربع، اكو مرات تجي كبيرة ضيفيها، صغيرة عوفيها. اكو مرات قطعة بيها بركة. اها شوفي الردان كبيرة، اخذي منها حطي هنا. هسه احنا ما نريد نسوي مهبهب والزبون يطلع عليها مخربط، لا هي قياسها 46، فلا تسوي كبير زايد يطلع عليها ما ادري شلونه. خلي شغلنا بالبدن واخذي الطريقة مني ولقطيها. وهذا كلها تريده، كلها تريده المدير. الصيف كله والله العظيم اخيط بيه وارجع لي ورا، حتى اللاستيك ما لحق عليه. شكرا حجي منتظر، يعني من الطلبات اللي دائما اعاني منها، حتى صابيعي يوجعني بالصيف من سحبه اللاستيك. الصيف كله تخيلوا اخيط هذا المدير، متفق عليه السمينه والضعيفه كلها تريده، وانا شخصيا البسه، كل ملابسي منه. لو تفتحون كنتوري والله العظيم كله منه، لان بارد ومريح وكانما ما لابسه شيء. بعد عاد اليوم بس يلا عيني. بزر القطعة. يلا تعالي نزلي هنا كلش. بتجر القطعة لا، اللي نزلي. قدام حتى منها ما توقع. وفي بعدك بأمي. ماشي. بنية ضعيفة. تنتبهين تباعين جوا، باعت جوا. شوفي القصة شلون بيها شترة، شوفيها. شكرا جزيلا. هاي البطارية منخفضة ما بي شحن هذا التليفون. تعالي اعطيني غير تليفون وحطي لي هذا بالشحن. اي بس تليفونك. غير تشحنوا لي التليفونات. شكرا جزيلا حاجي، لا تكلف على نفسك، والله دا تكلف على نفسك. يلا درت اطبق. راح يطفى التليفون. اي بس اسوي ايش تليفون؟ سديه وحطيه بالشحن. انخفض فد مرة. شيلي هاي منه الآلة. طفي من دني الباقي. يلا. تعالي طلعت من عندي. ليش طيب؟ طيب خلفي بيك شيء واحد. طب عادي. درت لأنه. زين ما طشر وقع مني. يلا عين. الله يخليكم انتبهوا على المدير. قربي امي هنا كلش، كلش قربي. قريب امي. مبين واضح؟ اي واضح. يلا. هسه هذا احنا شو نسوي؟ كلش ضروري هذا المدير. القياس ايش قد عيني؟ القياس 46، احنا راح نطيب نسوي له 48. ما يحتاج منك اي جهد، وتقدرين بدقائق تخيطين الثوب وتلبسيه انت وقاعده. بين ما حطيت القوري على النار، سويتي لك glass شاي، كمل موديلك. احنا شن عادة احنا نجي منها عين نقص هالشكل، مو صح؟ نجي نقص هالشكل ونشتغل الرياضي هيك نقص، صح لو مو صح؟ احنا بالرياضي نقص هالشكل، تمام؟ زين، احنا نريد نسوي لاستيك عيني، شلون بهاي الحالة شلون نقص؟ نقص هالشكل، هاي ما نقصها، نضيفها للقطعة، عرفتي؟ زين خالة، انا ما اعرف وانا مبتدئة والموديل ما يضبط عندي واريد اخيطه تمام، قياس 48 يلبس وزن 90 واريده مرتب واريده ما مهبهب، والموديل تاخذ الزبونه ترجع لي، شو تسوين عيني؟ لا تعطين كسرات هواي، الزيادة كالنقصان، انت راح تخربين ما راح تعمرين، انت عود تفيدين، لا انت راح تخربين. احنا قلنا الزبونه اذا تريده half وكله عريض، ها اقص هالشكل واطلع هنا وما اخذ منه ولا مليم. اذا الزبونه تريده مخصر وبس منه لاستيك يختلف الحكي. انت بعد يمك زين مناش قد انطي للاستيك متفق عليه، سمينه وضعيفه، قياس ثابت، خيطي وخطيتك برقبتي للسمينه وللضعيفه، الا اللهم عمر 13 عمر 14، هذني كلش ضعاف فد مره، يعني حيل ضعيفه. زين امي، هذا متفق عليه لل100 لل150 نفس الطريقه، لا تغيرين، خطيتك برقبتي، خيطي وشوفي ايش قد خاله شبر، بما يعادل من نفتحه يصير شبرين. هذه اصابعك وها هي، هذا شبر لهنا لهنا. اذا شبرك صغير خل اقيس لك اياه بشريط القياس من 1 ل9 انج، من 1 ل9 انج. اذا ترديه من اللي هنا من 1 لل4 لل23 بالسنتيم، بالسنتيم في 2، تضربيه في 2، يعني هسه انا اقول لك شبر، يعني من تفتحيه يطلع شبرين للاستيك كلش كافي. اذا زاد عن الشبرين يصير معبعب وملفلف ويلعب النفس. شكرا على الورده. تمام عيني، اخذيها مني، اخذيها من خالتك وخيطي وادعي لي، قولي والله اني صار لي كومة خيط، رحم الله والديها هاي المرة الله حطها بطريقي علمتني، هاي بذمتي ورقبتي، وهسه راح اخيطه قدامك واعرض لك اياه وبيك خير والدليل. كل شيء ما اريد منك، لا تدعميني ولا اريد منك اي شيء، فقط تقولين رحم الله والديها بس، الرحمة الوالدين. باعي عيني، ها ولا تنزلين زايد شبر. شوفي هسه هذا هنا شبر وثلاث اصابع، لان هذا لاستيك وبي مجال. بس احنا ايش قلنا؟ هذا الشبر والقياس هنا، شوفي هذا شبر، شوفي شبر راح يصير شبرين كلش كافي. زين هسه احنا نريد 48، راح نعوف له مجال 3 اصابع، 3 اصابع وفي له مجال، احذري من الزبونه. هسه شو نسوي باعي؟ شوفي راح اجي هالشكل قصة هيك قصيت، ليش؟ لان انا مطية هواية مجال 3 اصابع، ما اخاف اذا ما مطية زيادة لا تقصين هاي القصة، تاخذ من البدن. اي موجود، تاخذ من البدن، بس طلعي لي هذا سوي له شارة. زين امي 3 اصابع انا عايفه فقصيت هالشكل، اذا ما عايفه لا تقصين، تخربين القطعة وتصير من جوا الابط ضيقه، حتى لو منها لاستيك جوا الابط ما له علاقة باللاستيك الفوق، انت راح تكسرين منه، بس هذا شو عليك بيه؟ انت مو عبالك الكسرات صارت هنا هذا راح يعرض، لا انت بقصة ايدك، مو تجي تطبين عليه وتصير هاي منها هيك مقمط، احذري. زين هسه احنا ايش قد النزال ايش قد قلنا؟ شبر و4 اصابع كافي، قياس خاص يلبس هذا لل100. سوي وشوفي. طبينا هيجي باعي راح افتر واطلع. اخذت الشتره، اخذت الباعي، هو مو كان ناقص القماش، شوفي كان ناقص كله ساوى، هسه كله ساوى. القصات كلها اللي كانت جوا بيها شترة كلها ساوت بهاي القصة. تمام عيني. هسه اروح للاخير نساوي القطعة قبل لا اجي اخيط بيها، اساويها من الطول للطول، وبعدين اكولش من اكمل واشتغل. زين تجين منا، تجين منا. احنا قلنا بكل حالاتنا، اي وبكل حالاتنا عيني الظهر لا تلعبين بيه. اذا في حال بعد هنا، اي عارفين. في حال الزبونة تريد دلع صدر وظهر، إذا هي رادت دلع يكون الوضع غير وضع، وإذا رادت عدل متوسط.